بسم الله الرحمن الرحيم. معروض شاطئ النخيل النهارده هنقدم لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه دوبلكس بال roof، تاني شارع من الشارع الرئيسي، على بعد 4 دقايق مشي للبحر، في موقع ممتاز، رؤية ممتازة، غير مجروح، عمارة ممتازة. عمارة 5 طوابق، عرضنا بالطابق الخامس بال roof، سلم داخلي، عمارة ممتازة ومدخل وسط، بسم الله ما شاء الله. البيع كاش أو تقسيط على سنة والاستلام فوري، بسم الله ما شاء الله. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. المدخل مدخل شيك وممتاز، بسم الله ما شاء الله. اسانسير، اسانسير كبير. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، عداد الكهرباء، بسم الله ما شاء الله. مطبخ أمريكاني، reception كبير، متشطب super lux، بلوى راقية وممتازة، بسم الله ما شاء الله. مطبخ أمريكاني كبير، الرؤية من البلكونة، بحر شرقي، رؤية غير مجروحة، بسم الله ما شاء الله. رؤية ممتازة للبحر. ريسبشن من زاوية تانية. سلم داخلي رخام. حمام. غرف النوم، أول غرفة، بسم الله ما شاء الله، غرف نوم كبيرة. الغرفة الثانية غرفة نوم كبيرة، بسم الله ما شاء الله. نطلع ال roof، سلم داخلي بيطلعنا ال roof. بسم الله الرحمن الرحيم. السطح مطبخ، تراس كبير بقعدة، رؤية ممتازة، بسم الله ما شاء الله. شواية، حمام، غرفة تالتة، بسم الله ما شاء الله. ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. دوبلكس ممتاز في موقع ممتاز، تاني شارع من الشارع الرئيسي. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شوال البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم دوبلكس تاني شارع من الشارع الرئيسي بجوار جميع الخدمات، بحر شرقي، الطابق الخامس بال roof، موجود اسانسير، عمارة ممتازة، واجهة ممتازة، بسم الله ما شاء الله، يصلح للإقامة والمصيف أو الاستثمار. المساحة الإجمالية 220 متر، 120 110 متر كل طابق، بسلم داخلي رخام. الشقة مكونة من غرفتين نوم وحمام ومطبخ و reception. السطح تراس كبير ومطبخ زائد غرفة وحمام وقعدة وشواية، بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. متشطب تشطيب super lux. السعر الإجمالي 930 قسط على سنة، خصم خاص في حالة الكاش. الدوبلكس مسجل كامل المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة ممتازة بال roof. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شغل البيع في الاسكندرية. نشوفكم ان شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.